مزيان. شنو جيتي دير هنايا؟ جيت نتفرج. جيتي تفرج؟ كيعجبوك الكليبات؟ غلابة أرض الجو بريسكو شويكة. صباح الخير اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشناكم صافي لونطون. جاتنا هنايا خونا سيمو، نمشيو ليكسبو. واش عشير؟ مزيان. شو هذاك الدراري؟ خويا سيمو تا هو عنده واحد المالينوا انستغرام ديالو كلشي تابونا عنده. نمشيو ليكسبو. كاين اليوم السبت، كاين السبت والحد كاين في كازا ليكسبو. اليوم غادي يكون البيرجي والمالينوا. دونك اخوتي بقاو معانا، غنمشيو غنعيشوا لحظات واعرين. اخوتي غادي يطلع لكم الانستغرام ديالي هنايا، كلشي يدخل ليه، راه كنلوح فيه ستوريات، كنلوح فيه كاع داكشي اللي كندوز في النهار كامل ديالي. أول مرة نشوف هنا. اول مره غادي تجي ليكسبو. سميتها؟ سايرن. تكلمي لي. زوينه تبارك الله. هبطي يلا هبطي. واحد المولوع صغير، شنو سميتك؟ نورس. نورس. عندك شي كليب؟ اش من كلب عندك؟ بيرجي مالينوا. بيرجي مالينوا. اييه مالي فيه مزيان. انت اللي كدريسيه؟ مزيان. شنو جيتي دير هنايا؟ جيت نتفرج. جيتي تفرج؟ كيعجبوك الكليبات؟ كلتحق بينا خونا ياسين صواب. راه جي الصاد. داخل تقول لها شي زوين وين دوج وبريس لي انا واقف. كي داير بخير؟ تعطل جي الصاد من الصباح وانا هنا. ويا جي فاش جيتي في موطور؟ جيت في موطور شويه. باش مشيش معاك اوباما؟ لا اي محل في الطريق. تبارك الله شي زوين. شي زوين جا باقي ماشي والو، كلشي زوين.
Look, kid. Bad things happen, and you can't do anything about it, right? Wrong! When the world turns its back on you, you turn your back on the world. Well, that's not what I was told. Then maybe you need a new lesson. Repeat after me. Hakuna Matata. Hakuna Matata. It means no worries. Bon stop en dos et bonne ligne de dos. Bonne position. سمعوا خوتي كيفاش الجوري كيبقى يقول لهم كيف فوات وباش يدير الكلب. Parallèle derrière. Roll. Parallèle devant. Bon mouvement. سمعوا خوتي الجوري شنو كيقول. دابا كيشوف الكلب Couleur correcte. الفورمه ديالو اللون ديالو كيفاش داير العين ديالو اي حاجه كيقلبها في الكلب كيشوفو كيفاش داير خصها تكون ستوندار تكون مزيانه. Bonne expression du visage. Bonne pigmentation. Bonne dentition. هذا مزيانه طمالين تبارك الله. Bonne taille pour. كلشي عندو مزيانه طمالين تبارك Normal. هذا مالينوا ممتاز. هذا يقدر يتكلاص الاول ولا الثاني. هذا مالينو هذا غيجي الاول ولا الثاني ان شاء الله. Correct devant. في الراس ديال المقرر. اذا داكشي اللي قلت لكم هو اللي كاين. هذاك اللي قلت لكم ممتاز جا من الاولين تبارك الله الله يسخر ليه. ناضي كلام والدري صاحبنا اللي كيتبعنا جا الثاني. هانئا لك خويا عبد الفتاح من المتتبعين الاوفياء ديالنا. راه هو اللي كان قبيله بون ميتر. الله يحفظك. راه هو اللي قبيله كان داخل بواحد المالينوا وتكلاصا ليه الثاني ياك تبارك الله. واحد مالينوا زوين شاربوني بيان دريسي واللي شفتو قبيله في الفيديو كيديروا دوك اللعيبات. تبارك الله عليك اخويا هانئا لك. عندي من سالك. تبارك الله عليك انت. الله يحفظك ليا كنشكروك ديما من المتتبعين ديالك الاوفياء. امين الله يكمل عليك اخويا. تبارك الله عليك وهانئا. الله يحفظك الله يبارك. خويا كي جاك الاكسبو لي بيرجي المالينوا كي جاوك؟ وانا الصراحه انا عندي بيرجي مالينو. عندك مالينوا؟ عندي مالينو ولكن لافير دابا اللي كاين المالينو هو برزيل. دوي باش تسمع الصوت. ما عندكش لي سباس وما عندكش الخاطر ديال المالينو وما عندكش تربي. هادشي اخوتي اللي ديما تنقول لكم. المالينوا كيطرطق البيرجي كيكون شويه ثقيل وبعقلو. مالينو اللي ما عندكش لي سباس. دابا هاد الدري هذا جا الاكسبو شاف البيرجي دابا وعنده مالينو. جا عندي دابا شنو قلتي لي دابا؟ غنربي البيرجي انا موش. علاش تربي البيرجي؟ حيت كالمو فهمتي
كلب مزيان بعقلو كيكون في شكل هو الكلب. راه حتى المالينوا مزيان ماشي كنخص اللي يكون مالينوا مالينوا. الترافاي مالينوا بغيتي الترافاي مرحبا ما عندكش الترافاي ما عندك ما دير شي الطرافاي واحد الكلب اللي خاصو يخدم لامور يعطيو مالينوا تيبقى يخدم بيرجي مالينوا يعطيك لامور بجوج ولكن اللي احسن ولا بغى شي واحد اللي يكون في دارو مرتاح ما كاين لا نبيع لا مشاكل ويخرج مع كلبو مرتاح بيرجي المو كنتي ما عندك المشاكل وما عندكش السوق في الجيران وما كتخافش الله شي بالمالينو معلم. وشنو كتقول اخي في هذا الشيء اللي قال الاخ؟ انا كنقول بغيتي تربي المالينو خصك شويه ديال التجربه صافي خصك شويه ديال التجربه تربي المالينو ما عندكش تجربه يلاه بادي اول مره ما عليك بالبيرجي المو السلام ولكن يكون بور راس يكون عاود هذه اللي قلتي دابا يكون بور راس هذاك الشاري اللي ضايعين هما مجاحيم. السلام عليكم. راكم شفتوا كلشي راه دخل واخا قبيله عدو البيديغري كيما شفتوا دابا واحد داخل ليكسبو مالينو لا مالينو داخل ليكسبو جا الجوج قال لي لا ما يدوش علاش قال لك فيه البيرجي الم. السلام عليكم. البيديغري ديالو هذا دابا هذا الدري كيتبعني وبيع لي مالينو. هاد الدري جا عندي عنده مالينو بغاني ندريسيها ليه. ها هما داك الشيء اللي كنقول لكم ديما في الفيديوهات ديالي. تبارك الله البيرجي بيديغري اللي بعت لواحد السيد في اكادير هو جاي يشارك به في كازا. ان شاء الله يتكلاصا مزيان. الله يجي ان شاء الله الدوزيام ولا البرومي حيت باقي صغير. الا جا غا دوزيام راه مزيان. حنا غادي نشوفوا شنو غادي يدير. هذا راه ولد واحد الشامبيون ديجا هاد البيرجي. هاد السيده هي اللي كتكلف بالتدريب ديال الكلب جابتو ومولا راه بقى في اكادير. دابا هاد ليكسبو ما فيه لا دريساج لا كان فيه قبيله دريساج مي هذا ديال لابوطي. دابا كيشوفوها لابوطي كيشوفوها الكلب والزوين وداكشي. هذا الجوري هانتوما خوتي تبارك الله. شوفوا المشيه تبارك الله والزين والتبوكاس. دابا كيبقى يدور باش الجيري كيشوف ليه الشريه ديالو المشيه ديالو لاكاس ديالو الزين ديالو ومن بعد كيكلاصي. Il a une très bonne condition. Il est de taille moyenne, avec une tête puissante. تبارك الله. Il a de orientations. L'œil est légèrement clair. Et il a également un très bon mouvement. تبارك الله خوتي. شوف السلعه اللي كنبيعها انا كيفاش دايره خوتي. تبارك الله كلشي فيه زوين هاد الكلب تبارك الله. باش عرفوا كنبيع المليح البنات. اسمعوا خوتي. تبارك الله تبارك الله. هذا البيرجي اللي بعت السيد في اكادير هو تبارك الله شكرات وقالت لك البيرجي مزيان وداكشي. هو اصلا راه ولد واحد الشامبيون. الله يسخر لك اخويا. مول هاد البيرجي مال المتتبعين ديالي وثاق فيه وشرى من عندي هاد البيرجي بيديغري. هو يجي يشارك به
وشكرات والحمد لله. انا ندوز يا خا سعيد، راني خديت من عندك البياسه. الله يسترك نسيتي؟ ها هو تبارك الله عليك. احسن كل في ليكسبو. لا احسن الفير في المغرب. الله يسترك تبارك الله عليك اخويا سعيد. شكرا. الفاس سباتي نون دو بير فريسكو وغاغد لابا ارض جو فريسكو شويكه. جيت ديك الشيء عشيري مزيان. جاني مزيان هادشي. طلعت كتشبش. طاطامني خدامه معاكم في هذا البلاد. صورنا خونا. هذا تحف هذا. هذا اللي غادي كلاريفيكيشن. هذا خوتي، هذا كاين اللي يعرفوا كاين اللي ما يعرفوش. هذا هو اللي كنت درت معاه واحد الفيديو في يوتيوب، جا خدم من عندي واحد المالينوا صغير داروا ولا كبير. شنو تقدر تقول لنا على المالينوا ديالك؟ بلاتي هذه واعره، هذيك الجمله ديالك شنو ياك. والمهم اليوم جي شافوا عليك ما كتشوفوا ما جبشوش ما فهمتش. لا ولكن المالينوا ديالك كيفاش داير؟ احسن المالينو في العالم. رجل كل شيء واضح. ما بغيتش نجيبو كون جبشو غيجي واخا انا ما فهمتش ما عندوش بيديغري ما نقدرش ندخلو غيتم نجي عندي الجيج يقول لي لا دخلو ولا الكلاسي يولو ولا صاحبي في كل شيء. ما قادني قال لي ماشي ما يبقاش يبان صاحبي ما خليه في الدار. واحد فان صغير زويون ظريف. قول لهم ديروا اللايك وتابوناو معنا. ديروا لايك وتابوناو معايا. شكرا. ديما بونشي. تبارك الله عليك. هذا الدري صاحبي مشارك، الله يسهل عليه، نتمناو ليه شي مرتبه مزيانه. هذا خوتي كيبان لي ما غيدير والو، مولاي الا كتفرج في هذا الفيديو اسمح لي، ولكن ما يدير والو. هذا هاو دابا الجيري كيقلب فيهم، كيشوف لهم السنان ديالهم، كيشوف واش عندهم جوج ديال لي كوي. واحد شويه غيبقاو يدوروا هنايا باش تشوف المالينو اللي مزيان ستوندار، عنده اللون مزيان، السبه مزيانه، كلشي مزيان. الدري صاحبي هذا صاحبي اول مره مدخل شي كلب، اول مره جا ليكسبو شويه مستريسي، داك الدري الثالث والكاسكيطه. مبروك للسيد اللي جا الاول. واحد موفق للمشاركين الاخرين. اول كلب اللي جا التروازيام الدري صاحبي تبارك الله على الشيري. بون ماتر بون شان سا سي بيان. دريسور في العالم. اي الله يحفظك. اذا هادو هما الفائزين معايا الدري صاحبي كلاس التروازيام سوا عنده.